انا طلعت عند نيبالا لان معروف، بغيت نقول واحد النصيحه انا درتها ودرتها في فرنسا، انا 8 سنين هذه باش دايراها. شوف، قبل ما يحط فيا الطبيب يدو عام هو كيدير لي التحاليل ويديني ويجيبني. شنو هي اللي درتي؟ واش تكميم ولا تحويل؟ ثلاثة سكانيرات. تكميم ولا تحويل؟ درت تكميم. شنو درتي؟ تكميم. درت تكميم في فرنسا، ولكن راه عام قبل ما يحط فيا يدو هما كيدوني ويجاوبني بال rendez-vous. درت سكانيرات ثلاثه، درت coloscope، درت. راه عادي الحاجه، عادي ديرها حيت مرا كبيرة. oui، ولكن هادو اللي لا، تمره صغيره، تمره صغيره. خليني نكملها. راه نيبالا تزير شويه نيبالا. كيفاش تزير شويه؟ كنقول لك تمره صغيره. معايا البنات عندهم غير. شحال في عمرك؟ لا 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 الحاجه، شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ كذبوا لا. انا عندي 42 عام وداروها معايا. حنا كنديروا réunion، تصنت ليا، ملي كيفتحوا لينا كيديروا لنا واحد الجلسة كاملين اللي غيفتحوا. ما عندهاش علاقة بالسن. كاينين البنات عندهم 20 عام ولكن عندهم problème تاع هذاك الغلظ، ما قدوش يديروا الريجيم بحالي. انا عندي الركابي، والحل الوحيد قال لي هو خصك تفتحي. ملي وصلت 104 كيلو قال لي الحل الوحيد ما الله يحفظك، واخا مهمتي، واش خوتي؟ بلاتي. بلاتي يا خويا. بلاتي بلاتي، اختي غنقولها كلمه، الله يجازيك بخير اختي، كلمة مهمه. خوتي، واش انا نكون نقول الكذوب ولا نولي انا خايب؟ وصراحة السيدة قالت لك ان ما فيك المصداقيه. قال لها مرا كبيره، قلت لها انت مراة صغيرة راه خصها دير هادشي. اكيد حنا ولفنا فيك المصداقيه، ما كتباع ما كتشرى وغتبقى هكا. انا راه ما نتبعش شي واحد، واللي باغي يسكنني الحبس مرحبا. من صالي النقاش هذه، من صالي النقاش. بلاتي اخوتي، الله يحفظكم، سمعوني سمعوني هاد الهضرة باش نختم من هنا. شوف، اللي عنده صورة الحبس باش يحفر ليا في البريفيات وهذاك الكانارات، جري طوالك مزيانه. انت ما عندهم ما ديروا لي هذيك العنطقه وبنادم يديرني. سيمو سيمو سيمو. من الاخر. شوف سيمو، حنا نداء هذا النيابة العامه. ما كتسب حد، ما كتاطاكي حد، ما كتكلاشي حد، ما كتنتفع غير اصلا غير في السوشيال ميديا. ما يبقى خويا، المغاربة نعرفوا تحديد المسؤوليات. بلاتي الشريف، الله يحفظك. بغينا تحديد المسؤوليات. نيبال، حنا كنعرفوك، عاود راسك، ما غتعطينا ما نعطيوك. عزيز وغالي لانك ديما مع الحق. الناس كيتكراو بوالو ب4 ريال. انا ما كنتشرعش. حتى هما مسؤوليتهم. اللي بغى يدوز شي مغالطات لانه مخلص يدبر راسو. السلام عليكم. هذاك شغلو، وحنا من هذا المنبر كناديو بتطبيق القانون. الله يجازيكم بخير. السيدة راه توفات الله يرحمها، ولكن ما بغيناش يموتوا وحدين اخرين. المغاربة عزاز وغاليين والروح عزيزه. بركة من اللعب، ما بقات لا طالعه لا لايفات لا تخربيق لا كذوب. بغينا المعقول والقانون. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا نيبالا، كي داير؟ بخير؟ الحمد لله. عرفتيني؟ ما عرفتكش خويا، مرحبا. مجاهد مجاهد. مجاهد. مجاهد اللي تيكون مع عبد الله مول الحوت. مرحبا خويا، مرحبا بك. كي داير اخويا؟ بخير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك خويا، الله يحفظك. تحياتي لك وتحياتي للناس الشرفاء والرجال والنساء. كنقول الرجال والنساء، شي حاجة اخرى ما تنعرفهاش. اول حاجه الله يجازيكم بخير، والا كان ممكن ديروا mute، بغيت نهضر لانه سمعت شي حوايج ما عجبونيش، وحنا غادي نتخذوا الاجراءات القانونية ومراكوردي ال live على الناس اللي هضرات فينا بالسوء. اقسم بالله الذي لا اله الا هو الا بيننا وبينهم القضاء. من حقك اخويا. اسمع، الناس اللي هضروا في هذا ال live والناس اللي قالت شي حاجة في شي فيديو غادي نوصلوها للقضاء وغادي نتخذوا مع الاجراءات القانونية وغادي نساليو هذه البساله. اللي عنده شي تليفون وطلع في شي live وبدا تيشتم في عباد الله وتيقول شي حاجة اللي ما فناش، فراه غادي نتخذوا مع الاجراءات، وراه تتعرفوني على من تنهضر. وهاكا نهار طلع هذاك اللي طلع وقال ديك الهضرة وبدا تيتخوت وتيتخوت. خويا مجاهد، اسمعني اسمعني. oui خويا. سمعتي هضرتي انا شنو قلت ولا ما سمعتينيش؟ لا، انت سمعتك، انت تتهضر logique، انا تنهضر على ما كنتبع ما كنتشرى اخويا مجاهد. اسمع، انت تتهضر logique، ولكن اللي ضربته النفس على شي حد فراه غادي يمشي معاه للسجن، وكون على يقين. وهاد الهضرة قلتها نهار فاش طلعنا مع عبدو في ال live عند خويا بدر، انا والملولي وشي بعض الاخوان، وقلت له جيتي انت. غادي نديروا معاك القانون، فراه درنا مع القانون. واي واحد تيمس بينا وتيمسنا بالكرامه تاعتنا، الا انت كاع دورا تليفون وقاب التليفون وتيتسحبك الوقت والسايبه، فالوقت ماشي سايبه. فالبلاد راه عندها قوانين وعندها ركائز وعندها احترامات ودولة اسلامية، فراه ماشي تعتبر راسك انت انك هو اللي كاين. اي واحد سواء عبديله سواء n'importe qui، اي واحد تيطبق عليه القانون كما هو. فما كاينش، ما كاين لا مجاهد لا عبديله لا نيبال لا حتى شي واحد. كاين القانون، اللي غلط اللي فرط تيكرط. oui، القانون فوق كل الاعتبارات. القانون ما تيرحم حتى شي واحد. خليني من هاد الهضرة ديال التليفونات والواقع، راه ماشي هو المواقع. مني غنوصلوا للمحكمة على الناس اللي مسوا لنا بالكرامه ديالنا في هذا ال live، وراه مراكوردي ال live، وغادي نتخذوا معاهم الاجراءات، وديك الساعة تيجيو يفكوا هذاك. ومع كامل احتراماتي. اش واقع؟ انا ما فاهم والو. راه واحد السيد في هذا ال live تيقيس لنا الكرامة ديالنا وتيهضر علينا بالسوء وتيكتب وتيدير. واش في هذا ال guest هذا، في هذا ال guest هذا خويا؟ عندي انا خويا نيبالا، واحد السيد انا تنقول انا ما غاديش نعتو لانه القانون انا تنعرفو. واحد السيد ما خلاش شي live ما هضر فيه علينا، ما خلاش شي بلاصة ما هضرش علينا. حنا راه اش من موضوع السي مجاهد؟ السي مجاهد، على اش من موضوع؟ على موضوع تاع، على الموضوع ديال اخويا. راه الموضوع ماشي ديال عبد الاله اليوم، راه ديال واحد السيد. كنا في موضوع اخر. لا عرفت اخويا، عرفت. راه في الاول بدا الموضوع. صافي، message داز، غير خلينا في موضوعنا. والله ما فهمت حتى شي حاجة. نكمل وخليني نكمل، الله يجازيك بخير. سير اخويا، خذ راحتك، انا ماشي مول live، خذ راحتك. راه لانه قاسنا الكرامة ديالنا فانا تقلقت، انا ما تنطلعش، انا تنحترم الجميع، ولكن انا شوف تنقولوا حنا الحمد لله مسلمين وفي دولة اسلاميه، وراه تنحيي واحد الرئيس تاع واحد الدولة لا داعي لذكر اسمه اللي قال لك راه كاينه غير المراة والراجل، ما كاينش حاجة اخرى. وهاد الناس هادو غادي نتاخذوا معاهم الاجراء. السلام عليكم. احتراماتي لجميع الرجال وجميع خويا مجاهد، الله يخليك، حنا كنا في موضوع وانت دخلتي في موضوع. خويا راه قبل ما نكونوا في الموضوع. الله يجازيك بخير. بالا دوي اخواني بالا انت. واخا صافي، هانت شوف خوتي، انا غادي ندير mute. بين قوسين داز message. انا غادي نزل تيرجع هذاك الموضوع ديال خون السيدة اللي ماتت. لا حنا راجعين ليه. بقى وعاود partager لي ال live، دخلتي لي موضوع على الشكلي مع العكلي. مجاهد، ريح. الرجال. هذا عندك مشكل مع مول الحوت ولا هذاك، حنا تنعرفوه. اللي عنده مشكل معايا يدوز عندي الخاص نحوي ليه مو ما يبقاش يحشي لي في الهضرة. نيبالا ما عندك حتى موضوع وانت بغيتي تحل المشاكل ديالك. حمدان، خويا حمدان صافي، دابا رجعنا للموضوع، صافي نسى خويا، رجعوا للموضوع اخويا. مرحبا خويا نيبالا، باش نقول لك واحد القضية، بغيت ندخل واحد 2 دقائق ونمشي في حالي، انا جالس معكم تحت. المشكل اللي كاين اخويا ديالك السيده، هذاك السيد اللي كاين في تركيا بلا ما نذكر سميتو اخويا، الطبيب الا كان واعر ولا كانت clinique واعر، ما يشوف السيدة مهلوكه ما نحطش يدي فيها، ما نحطش يدي فيها نهائيا، فهمتي اخويا نيبال؟ لحقاش هذيك السيدة مهلوكه تيقول لك الطبيب سير في حالك لدارك تتموت، باش ما يخسرش الاسم ديالو. ولكن هو جا وهلك ليها صحتها، والفيديوهات ديالو حنا شفنا واحد الطرف من المعدة ديالها حطوه وبينوا ليهم وقال لهم هاي حقه درت لها تغيير المسار ودرت لها هذا وهذا هذا. من النهار اللي مشات عنده وهي تهلكات، هي اللور اللور، فهمتيني اخويا نيبالا؟ هذا هو المشكل. ما تحطش يديك فيها خويا عندك المصداقية ما تحطش يديك فيها، خليها بحال هكاك. خويا ممكن نيبالا، ممكن سؤال نيبالا؟ تفضل. شنو حكم القانون في المغرب الا كان طبيب اجنبي في بلاد اخرى ودار شي كارثة بحال هكا، شنو غيوقع؟ تفيدونا الله يرضي عليكم. ما شوف، العملية ما دارتش في المغرب، ما عندوش حق يرفع عليه قضية في المغرب. في المغرب. اللي عنده مشاكل شخصية في هذا ال live ديال نيبال يدخل عند بنادم اللي يواجهو، يدخل عنده ال privé، ما تخربقوش لنا المواضيع. oui. الرجولة قال لكم النساء، عندكم الرجولة انتم في البلاصة اللي انتم فيها وجهكم صحيح. هذا هو المشكل دابا. انسان خوتي باش نتفاهموا هنا، سمعوني، انا راه ما كنخاف من حتى واحد، وتا واحد ما يهددني، وتا واحد ما إيه، هو يهدونا بطريقة فنية ساكن. ودابا انا بهذه الطريقة اللي ديال قبيلة، خلي ديال غير شي الطريقة ديال قبيلة باش ان بنادم جاي واش غديروا ليا بحال داك النهار. انا راه قلت لك اخويا حيد هذيك اللعيبة ديال الاعتماد ديالك، البونيطاج يديها خويا. الا كنتي كتبخو شي حاجة بال privé ديال باش تصيدوني انا، سير مرحبا، مزيانه هادي. خويا نيبال، هذا موضوع الساعه. ولكن لا طحت انا غنطيحك انت. وفهمها كيف بغيتي. صافي نيبالا، الله يرحمك الوالدين. هذا live اي واحد يقدر يهضر، يعطي حرية التعبير، يتكلم كيما بغى وسالينا. كاع كلكم اصدقاء، كلكم كل واحد كيتحمل خوت، كل واحد الكلام ديالو. بابا حسن الله يحفظك، كل واحد كيتحمل المسؤولية الكلام ديالو. انا هذه 5 ايام اخويا بابا حسن او 6 ايام حيدت النمرة، قلت لهم انا خوتي ما يبقى يعيط لي حتى شي واحد، صافي مسحت من النمرة. ولا عنده مشاكل شخصية ما يجيش عندك ال live ديالك، يمشي يفرتك في compte اخر، يمشي للقانون. صافي هذا live كان علاش خسروا لنا حنايا ال live؟ واللي مشري من هاد شي انسان كون تحشم، راه بنادم نحسو كومنتيرات، راه بنادم كيضحك عليكم نتوما رجال بشلاغمكم وكتابكم قد البغال، كيبقى يضحك عليكم بنادم. حنا راه ما كنتشراوش، فهمتي؟ راه ما كنتشراوش. اما حتى الموت ونبقاو هذا راه بزاف، راه بزاف حتى الموت ومازالين كتبينوا هادشي. راه حشومه صاحبي، راه 100,000 غتمشي، 2 المليون غتمشي، 3 المليون غتمشي، 20 مليون غتمشي. وجهك اصاحبي بلا مش غيبقى يقول بك ها ما كتحلو ما كتحرمو اصاحبي. واش صحة الانسان شدوا عليها الفلوس؟ ها واش صحة الانسان شدوا عليها الفلوس؟ راه الحماق من الاخر. كلشي تشرى، اللي تشرب سنة، اللي تشرب تكميم المسار، اللي تشرب زراعة الشعر، اللي تشرب قاد niveau، اللي راه تا النيبالا انا راه ما تشريتش. واخر مرة راه هاد السيمانة مصيبطين وحده تصالحت مع نيفا ما عرفت مقرج، وقع ليها مشكل، متصالحين في ال privé، مصيبطه ليا واحدة اخرى. نيبالا هو اللي غيصلح يتكلم على ساره السعديه. 5000 درهم تما كنت تصاحبني، نسيتها لك ديال ال audio. نشري امك انت وعائلتك، هو اللي ما كيتشراش، فهمتيني؟ ولا تشرى باشهار ولا كذا. نتوما راه ماشي مشاهير مدني. عليكم السلام. نتوما ماشي مشاهير مدليل. السلام خويا مزيانه. دابا نيبالا الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. الفم ما كيتشراش هذا المهدوم الفم. قلب نيبالا الله يرضي عليك الا ما قلب. الله يرضي عليك في الموضوع نيبالا. بابا حسن ما كاين لا قلب ولا خلي يقول لي ما يتبروفوكاش، غير ما بغيتوش يتبروفوكا. انا كنصرف لبنادم، كنصرف لبنادم، انا ما كنتبروفوكاش، كنصرف لبنادم. فمي يبقى مهدوم وما نديرش سنانو فمي خانز دين امو على بعد. اش هاد اللي مزوق من برا، واش اخبارك من الداخل؟ امي تقعد يا موكا. نيبالا بارك عليك شوية، ارتاح خويا. حنا القناة ديال شوف تي في تنثيقوا فيها. كاين واحد ال article، واحد الفيديو تيهضروا حاط العنوان بان السيدة هذه ماتت على اثر العملية اللي دارت في تركيا عند صوفيا طالون. تبارك الله عليكم. راه هادشي ديال فاطمة ما باغينش يسمعونا. ممكن تحطنا الفيديو ديال فاطمة زهره، راه بارطاجيتو لك. oui راه حنا سمعناه، نسمعوه. ما سمعتوش هادي؟ وجاوبوني اللي كنتو طالعين، جاوبوني. بلا ما يخافش. لا راه تبروفوكا على شوية كان يعبط على شوف تيفي. انا هضرت على قناة الشعب هذيك شوف تيفي راه عندها امين اللي هضر عليها، امين اللي هضر عليها. انا هضرت عليها. امين خويا امين. انا ما تماركيش عندي هنا بيلانتيات على شوف تيفي. لا انا نتحمل مسؤوليتي ملي بغا. لا خويا، لا خويا، دير لايفك وسير دير هادشي. ايوا حنا صافي تنهضر عليهم في قناة اخرى. انا ما هضرتش على شوف تيفي، انا قلت لك ورينا. شوف تيفي. انا كنقول لك كنتحمل مسؤوليتها. لا خويا دابا واحد القضية بالنسبة مثلا شوف تيفي الا حطات واحد الخبر متاكدة منه غلط، لان غيضرب في السمعة ديالها، لان مثلا داك الخبر الا تحطاتو غلط غادي ترفع عليها دعوه، oui الناس كتدعيها. سلام سعيد. لان شوف تيفي راه اللي شرحت اخويا محمد واحد الجريدة الاولى في المغرب. انا لله وانا اليه راجعون. امين الله يحفظك من الامن. دابا انا شوف تيفي بحكم انا شوف تيفي واحد الجريدة رقم 1 في المغرب، وهي ولات مشهورة على الصعيد، ماشي على الصعيد الوطني، يعني على الصعيد العربي، الناس العرب كلهم كيعرفوها. الا مشات حطات شي خبر غلط، حطات شي خبر كاذب، راه غادا تتابع، هذاك الانسان اللي حطت عليه ذاك الخبر غادي يتابع، يعني ما يمكنش غتحط واحد الخبر هي ما متاكداش منه. خويا امين، التقرير كاين، والتقرير كيربط العملية بالموت. صافي، واش دابا غادي يبداو اللي كراحنكم بشي 50 اورو يجي هنا يبدا يورينا حنا شنو غنقولوا ولا شنو غنفكروا ولا شنو غنديروا؟ راه ماشي حنا كاع اللي غنقرروا، القضاء هو اللي غيقرر. راه كاين تشريح وليد، راه كاين تشريح. لا صافي، راه خرج التقرير ياك، صافي المسؤولية ديال العملية. حنا دابا اللي تيهمنا الخوت، ما بغيناش خوتنا اخرين يمشيو يموتوا. الله يجازيكم بخير. راه كاين اطباء وكاين، فين عمرنا سمعنا هذا الشيء في المغرب، رغم اننا في طريق التطور وان شاء الله الامور غادية مزيان وكتصوب، ولكن ما عمر شي واحد ما سمعناه مات بهذه العملية هذه. يقدروا كاع يقولوا لي حالتك خطيرة، عندك القلب ولا عندك هذا، ما ديرهاش. ولكن باش نمشي ندير واحد العملية باش نحسن الصورة ديالي ولا المؤخرة ولا هذا ونموت، راه هذا راه المخ كيوقف ديال بنادم. واش متفقين معايا خوتي ولا لا؟ تماما تماما، حيت هو راه ما يمكنش هذا الشيء، راه ما يمكنش. هاد العملية خويا وليد راه كيوقعوا فيها مضاعفات. وعملية هي من الناحية الطبية اخي امين، هي عملية حساسة بزاف اخويا امين، حساسة فهمتي علاش؟ حيت كتقيس الجهاز الهضمي يا صاحبي، راه اي غلط اي حاجة واخا ما يبانش لك ديك الساعة اخويا امين، راه على مده، راه الناس راه عامين وثلاث سنين واربع سنين. خويا سعيد هنا في فرنسا ملي كتبغي دير هذه العملية وما كدار بعدا غير الناس اللي الوزن كيشكل خطر مثلا على حياتهم، كيقول لهم خصكم ديروها. عام كيبقى تابعو اخصائي نفسي والطبيب اللي غيدير العملية والتحاليل، عام ديال المتابعة عاد كدار العملية. ماشي في نهار واحد. المنظم الغذائي اسمع، وزيد عليها السي وليد. نعم اخويا، نعم وزيد عليها المنظم، هذاك الانسان اللي كينظم لك الغذاء ديال المنظم الغذائي من بعد العملية كيفاش غادي، حقاش راه الناس كياكلوا غير 100 غرام في النهار كامل. اذا نهار كتقسم ديك 100 غرام كيدير ياكلها كيدير يشرب، راه بزاف. انا يلاه طلعت باقي ما هضرت ما والو. كلمة عاوتاني ونقولها كلمة قبل ما تدوي مومو. شوف انا راه ما واكل كوار ما خاري الزريعه، كنتو نتوما واكلين الكوار وخارين الزريعه بداو تقزقزو. انا ما شغليش، فهمتو؟ انا ما كناكل كوار، فهمني، راني عارف شنو كنقول، كندق، راني عارف. صافي message envoyé. تفضل هو اخويا مومو دوي. الخوت انا نعطي الكلمة ديالي حتى واحد ما يقاطعني، اللي عنده شي حاجة يعاقب من بعد. دابا حنا تنعرفوا واحد الانسان ملي تيكون داير عملية خايبة وتيكون داير البنج، ما عندوش الحق يدير عاوتاني عملية اخرى قبل عام ياك. السيدة دارت العملية كانت الحالة ديالها ماشي مدهوره قبل ما دير العملية عند طالوني. نعم. من نهار رجعت عند طالوني دارت العملية الحالة ديالها بدات تدهور. oui. دابا بحكم الحاجة اللي كان محتاج تيبو، الريح اللي جاي يديه جا بان في الصورة الطالوني، طمعوا بجوج دريال، باع الماتش. تيرا في نيبالا والجماعة الاخرين اللي تعاونوا معاه، وحكم الحاجة هو مسكين باغي يتعاون غير مع مراته. oui. اي حاجة يديرها. راه البارح قال في ال live ديال نيبالا كان طالع معاه في تحدي، قال له انا طلبت، انا جقرت على ود مراتي، انا كذبت على ود مراتي. هو السيد ملي تباع الماتش وناض قال بانه تسجلت عليه، تماركا عليه بيلانتي، وقال بان راه ماشي طالوني. هو انا ناكد لكم بان تيبو غادي يخرج وغادي يقول بان راه سببه هو الطالوني، حيت قال في privé وتيبكي قال لي مقتلها. هادشي اللي سمعت انا، سمعت بودني. حنا ما مأكدينش بانه هو ولا ماشي هو، ولكن شوف تي في اللي عندها 25 مليار لحد الان ديال المشاهدة هي اللي طالعه في فيديو دابا وقالت هاد الهضرة، ماشي انا اللي قلتها. وكاينين الناس كانوا طالعين في واحد ال live وقالوا اللي تيطبلوا ليه، قالوا بانه راه مشاوها مؤخرا مشاهير داروا عملية عند طالوني. OK، انا غادي نسمي لكم شكون على من هضرتو، انا نتحمل المسؤولية وما غاديش نهضر عليه بالخير. هضر على سميرة الداودي اللي مشات دارت العملية. OK، الا رجعتوا للفيديو ديال سميرة الداودي غتلقاو بان دارت العملية في clinique ديال الدولة ديال تركيا، ياك؟ وعند طبيب معروف، وغير هو اللي مخلص الفلوس ماشي في ال clinique ديالو باش يدير بها الاشهار ويقول لهم شوفوا سميرة الداودي. علاش سميرة الداودي بالذات؟ ها حيت هي خدامه في شوف تيفي، الا وقعوا لها شي اعراض غادي تصيفطوا للحبس. du coup واش انت ملي جايب عندك سميرة الداودي دير ليها العملية في ال clinique عندك، علاش نديروا ليها في clinique ديال الدولة، السبيطار ديال الدولة؟ ها باش دير بها الاشهار. وراه هي قالتها وقالت بانها ما دارتش عندك. ما تبقاش تكذب على الناس. وكما قال مولينيكس في واحد اللعيبة اخرى عجبني فيها، قال علاش ملي تدير عملية لا اسنان ولا زراعة الشعر ولا التكميم ولا الشفط ولا الشد، علاش تفك من الناس من بعد العملية بيومين تتصيفطهم في حالهم؟ شي ملي تمشي تعطي الدم، انا كنت نمشي نعطي الدم وتيقولوا لي تبقى عندنا ساعة، وتيقول لك ها ال restaurant قدامك سير تاكل، ها العصير، ها الماء، باش ما تسخفش، تتبقى ساعة ولا ساعة ونص باش تخرج. وانت الناس دايرين عندك عمليات كبار، النهار الاول الثاني تقول لهم سيروا في حالكم. واش كاين شي عملية ديال التكميم مخلص عليهم لوطيل في 3 ايام؟ انا درت عملية ديال، انا داير عملية 7 ايام. 7 ايام واقف في تركيا وانا حاضر لهذا الشيء. راه حاضر معايا نيبالا كاع في المباشر. و3 ايام تيقول لنا سيروا في حالكم. علاش سميرة الداودي بالذات؟ يكونوا اعراض، يكونوا اعراض من بعد العملية. شوف هو تيعطيوك l'antibiotique، لا توقع لك شي حاجة تيكون بقاو متبعين معاك. وهذا يومين 3 ايام. علاش سميرة الداودي بالذات؟ ها السبيطار ديال الدولة وسنات عقد معاك. واش هاد الناس كاملين اللي غادي ديهم غدير لهم نفس العملية؟ ها ولا مسكينه بحال دابا هادي اللي تتبيع هي الله اعلم اش غيوقع على هاد السيدة هادي اللي ما نقصات حتى كيلو تتبيع ما ورد في الروضة. فين هي بانت عليها شي حاجة؟ باقي ما بان عليها والو. بالله شوفوا اقسم بالله خوتي، راه حنا شوف انت واحد راه اشبر، اقسم بالله لما هضرت معاه مسكين عزيتو بهاد التليفون هذا، وانت راك كنتي حاضره مومو. قول كلمة حق. قول لي شنو غادي نقول لك. هو تيبو شنو قال مسكين كيبكي وشنو قال باش عزيتو؟ عزيتي قال لك بقى عليها، قال لك قتلها الطالون، قتلها الطالون. راه قلتها في الاول، ما بغاش تقول بان راه معاك انت، راه قلتها في الاول. اول كلمة قال لي خويا، قال لي شوف لامك نيبالا. اول حاجة لامك قال لك تيديروا عليا الناس اللايبات تيقولوا لي تتسعب سلمى وباغي تدبر على راسك، ها انت شوف النتيجة وراه بقى عليها تقتلها. حسبي الله ونعم الوكيل. هادشي اللي كاين الخوت، اللي عنده شي مداخله تفضلوا الخوت.